بسرعة تعالي وراي. نزلي سلاحك، عم تسمعي؟ اصحك تعيديها مرة تانية. امشي. الشرطة حصروا المكان، إذا بنبقى هون رح يقتلونا. روح جيب كل الرجال، اعملوا شو ما كان بس اقضوا عليهم. نحن لازم نطلع من هون وإلا كل شيء رح ينهار، فهمتوا؟ تكرم، في ورا باب بتقدر تطلع منه. فايزة بدنا نروح. ماشي، وإليف رح تجي معنا. ضلكن عم تقاتلوا لحتى تموتوا، المهم ما تخلوهم يقدروا يوصلوا للزعيم. يلا الحقوني. يلا. يا رجال لا ترحموهم لهدول الحشرات، كرمال مرته وابنه لبالتا، وكرمال إليف، وكرمال الوطن الغالي. يلا أوصان. نعم هدول كثير قوايا، أوصون لا تخلوني يهربوا. بالتا صاحبك هرب، ما راح يروح لمكان، ما راح يروح لمكان. لازم اهرب قبل ما يوصلوا لهون. يا رجال كلكم تعالوا لهون، في مخرج تاني. الحقني. وقفوا لك، استنوني. يا كارلوس. نعم سيدي. انت روح ورا عاكف. مفهوم سيدي. سيبو، روح شوف لي شو في بالكمبيوتر. ماشي تكرم عيونك. بسم الله. يا شباب وانتوا دوروا بالمكان بلكي بتلاقوا شيء يفيدنا. حاضر سيدي. تكرم سيدي.